الفنانة المحبوبة على قلوب المغاربه. ضحكنا معها، فرحنا معها، واليوم حنا المغاربة كاملين حزنوا مع سحر الصديقي الفنانة العزيزة على قلوب المغاربه. تفاعل رهيب معاك، حب المغاربة ليك، كلشي تيواسيك، البركة في راس اختي سحر. صعيب نقول لك شنو ممكن تقولي، ولكن شكرا لكاع الناس اللي اتصلوا بيا، وكنعتذر ما قدرتش نجاوب الناس كاملين، وشكرا لكاع الناس اللي جاو. وضعت الاب ديالي مسكين، ولكن كان مسكين كيتعذب بزاف، surtout دابا في الاخر كان كيتعذب بواحد الدرجة كبيرة، يعني الاعضاء ديالو كانوا كيموتوا نهار مورا نهار. الله يجعل عليه من مغفرة الذنوب. اخر كلمة قالها ليك، اخر حوار كان معاه، اخر كلمة قال لي فاش كان باقي كيهضر، حيت هو كان مرة كيهضر مرة كيمشي كيدخل كوما وعاوتاني تيعاود يفيق. قال لي اخر كلمة قالها لي، قال لي تهلاو، وطلب قال لي قولي لماماك المسامحة. حس براسو مسكين، حس براسو، قال لي قولي لماماك المسامحة كنبغيها بزاف. هضرنا مع الاصدقاء ديالو، الكلمات اللي قالوا فيه اصدقاء محامين دابا هضروا معنا، الكلمات اللي قالوا فيه كلمات جميلة. شنو ممكن تقول؟ بابا كان قدوة ديالي، وكان رجل عظيم، والناس كاملين كانوا كيحترموه. دابا غنفتقد بزاف هذيك الهيبة ديالو، كان الظهر ديالي، كان السند ديالي والظهر ديالي، ما لقيت ما نقول. الله يصبرك يا ربي، امين يا ربي امين. الله يجعلها اخر الاحزان يا ربي، والله يجعله من اهل الجنة يا ربي امين. وشكرا بزاف ديالك اللي كيبغي سحر، كنشكرهم بزاف، شكرا بزاف لكم كاملين. سمحوا لي ما.